السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي، أحلى متابعين في الدنيا، بجد وحشتوني. راجعة لكم من جديد بوصفات جديدة في المطبخ مع سنة. بس الحقيقة وقبل ما أبدأ الفيديو النهاردة لازم أشكر كل الناس الجميلة اللي سألت واهتمت الفترة اللي فاتت إنها تطمن عليا، أو حتى يعني بجد دعيت لي دعوة بظهر الغيب. أنا بجد بشكرهم جدا. طبعا على سبيل المثال للحصر، قناة الجميلة حبيبة قلبي، قناة شيك بيك، قناة يوميات البيت البسيط، قناة أحلى وصفة مع زينب، قناة عالم الورود. وسامحوني لو قعدت أقول كل القنوات أو كل المتابعين، يعني مش هنعمل الفيديو. النهاردة هعمل معاكم ميني بيتزا بنفس العجينة اللي استخدمناها قبل كده في بيتزا المستعجلين. يلا بينا نسمي الله ونبدأ مع بعض. انا كانت موجوده بالفعل عندي في الفريزر، زي ما قلت لكم مش عايزه ابدا يعني بمجهود كبير. ففكرت اعملها النهارده. طلعتها من الفريزر، طبعا بتستريح شويه قبل ما ابتدي اشتغل فيها زي ما انتم شايفين معايا كده. طبعا الحجم بتاعها انت بتقدري تتحكمي فيه زي ما انت حابه، يعني حابه تعمليها اكبر شويه اصغر شويه دي ترجع لك. هي بصراحه يعني ما بتاخدش اي يعني وقت معاكي ولا مجهود. وطبعا هسيب لكم برضو المقادير بتاعتها في صندوق الوصف. بعد كده باخدها حبايب قلبي وانزل بيها بالصينيه زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم انا عملت 3 كوبايات ونص من الدقيق، يعني عملوا معايا 10 بيتزايات بجد حلوين جدا ما شاء الله. دلوقتي بقى حبايب قلبي هنيجي للحشوات اللي دايما بقول بتبقى حسب ما احنا بنحب، يعني الحشوات اللي احنا بنحبها. انا بصراحه لقيت عندي فلفل الوان، لقيت عندي زيتون الوان، لقيت عندي لحمه مفرومه معصجه، جبنه شيدر، جبنه رومي، وكمان طبعا صلصة البيتزا. عايزة افكركم اننا عندنا وصفتين لصلصة البيتزا، الوصفة الاصلية موجودة على القناة، وموجود كمان الوصفة دي للناس اللي مستعجلة وحابة تعمل كده صلصة على السريع. دلوقتي بقى هبتدي ادهن طبعا وش البيتزا بتاعتي او الميني بيتزا بتاعتي زي ما انتم شايفين. طبعا ما بننساش نعمل ثقوب كده بالشوكة في البيتزا بتاعتنا. بدهن وشها كده، الموضوع بسيط جدا بصراحة، يعني ما فيش مجهود فيه خالص، وتقدري تعمليها في اي وقت وهتبقى حاجة لطيفة قوي وطعمها حلو جدا. بعد كده بقى هنزل باللحمة المفرومة بتاعتي. انا كان تقريبا معايا مقدار 100 جرام. بعد كده هنزل بالفلفل الالوان. زي ما قلت لكم الموضوع سهل جدا وبسيط جدا، ما بياخدش مننا اي مجهود. بعد كده هننزل بالزيتون. واخر حاجة بعملها هنزل بالجبنة الشيدر بتاعتي اللي ادت طعم حلو قوي للوصفة. تقدري تستخدمي اي وصفات انت حباها. طبعا الفرن شغال على درجة حرارة 170، بتاخد من 10 ل 15 دقيقة. وطبعا بشغل الشواية دقيقتين بس، بيكون اهدى حاجة في الشواية. دايما بقول وانبه ان نهدي النار قوي لما ندخل اي حاجة تحت الشواية، عشان نوصل لدرجة اللون اللي احنا عايزينه والحاجات ما تتحرقش مننا. الموضوع زي ما قلت لكم مش هياخد معانا لا وقت ولا مجهود، وبتطلع معانا البيتزا زي ما انتم شايفين بجد، ولا يعني احلى من كده. وتقدري تعتبريها بقى ميني بيتزا، تقدري تعتبريها فطاير. بجد طعمها حلو جدا، ووصفة حلوة وسهلة وسريعة. ويعني بتمنى من قلبي طبعا انها تنور رضاكم واعجابكم. ده كان فيديو النهاردة اللي بتمنى من قلبي انه يعجبكم. يا ريت لو عجبكم ما تبخلوش عليا بلايك، شير، اشتراك في القناة. واستنوني دايما في المطبخ مع سنة. بحبكم. السلام عليكم.